هو انت مش عارف انا مين؟ ده انا ابن محمد رمضان. ده اللي ابن محمد رمضان قاله لولد بيلعب معاه في نادي نيو جيزة. اولاد بيلعبوا مع بعض عادي، الاتنين خبطوا في بعض، راح قام ابن محمد رمضان راح ضرب الولد ده بالبنية في كتفه. الولد راح ردله الضربة. بعدين الولد ده دخل الحمام، هو وواحد من أصحابه. دخل وراهم ابن محمد رمضان وحط كرسي على باب الحمام من بره عشان الولد ده ما يعرفش يخرج من الحمام، ولكن صاحبه كان معاه فقدر ان هو يخرجه من الحمام. كمان ابن محمد رمضان اتصل بأبوه فيديو كول وقال له تعالى في المكان الفلاني. جه محمد رمضان عند الحمامات يعني، وراح ماسك الولدين اللي هو الولد وصاحبه من التيشيرت كده من هنا و... وضربهم او زعق فيهم يعني، وقال لابنه يضرب الولد ده بالقلم. الموضوع ما كانش اتنين بيلعبوا مع بعض اطفال او اتنين اطفال خبطوا في بعض في ملاهي وكلام فاضي، لا. ابن محمد رمضان ومحمد رمضان كبروا الموضوع جدا. بعد ما حصل الموقف ده في الحمام عند البوابة بقى، وبيقولوا ان ده مكان مش متشاف لكل الناس يعني، الامن كلم محمد رمضان، ومحمد رمضان قال لهم يا نهار ابيض، لا ده انا ما يرضنيش، وعمل نفسه ان هو بيصالح الولد. طبعا ام الولد طلعت واتكلمت عن الموضوع، وان هي هتكبر الموضوع وهتنزله على السوشيال ميديا بشكل اكبر، واحتمال كمان يرفعوا قضية على محمد رمضان. الموضوع اتحول من موضوع بسيط لموضوع خناقة كبيرة، وممكن كمان تتحول لقضية ونخش في حاجات كتير جدا. الفكرة بقى ان فين السكيورتي او الناس اللي مسؤولين عن نادي نيو جيزة في الموضوع دوت؟ محدش اتدخل لغاية ما الموضوع خلص خالص، وفي الاخر اتكلموا مع محمد رمضان، ومحمد رمضان عمل نفسه انه بيصالح الولد. دي اول نقطة. تاني نقطة، من المفترض ان الفنان ده يكون قدوة ويعلم عياله ان هم يكونوا قدوة زيه، مش ان هم يكونوا بلطجية. هو انت مش عارف انا مين ولا انا ابن مين؟ ده انا ابن محمد رمضان. فاتمنى ان الفنانين وان اي حد يكون مشهور يعلم اولاده حاجات كويسة، وان هم يكونوا قدوة، وان الفنان نفسه يكون قدوة، ما يبقاش بالمنظر ده.